إني عشقتك واتخذت قراري، فلمن أقدم يا ترى أعذاري؟ لا سلطة في الحب تعلو سلطتي، فالرأي رأيي والخيار خياري. هذه أحاسيسي فلا تتدخلي أرجوك بين البحر والبحار. ماذا أخاف؟ أنا الشرائع كلها، وأنا المحيط، وأنت من أنهاري، وأنا النساء جعلتهن خواتما بأصابعي وكواكبا بمداري. خليك صامتة ولا تتكلمي، فأنا أدير مع النساء حواري، وأنا أعطي مراسيم الهوى الواقفات أمام باب جداري، وأنا أرتب دولتي وخرائطي، وأنا الذي أختار لون بحاري. أنا في الهوى متحكم متسلط، في كل عشق نكهة استعماري. إن كان عندي ما أقول فإنني سأقوله للواحد القهار. الله. عيناك وحدهما هما شرعيتي ومراكبي وصديقة أسفاري. إن كان لي وطن لي دار فحبك داري. من ذا يحاسبني عليك؟ وأنت لي هبة السماء ونعمة الأقدار. من ذا يحاسبني على ما في دمي من لؤلؤ وزمرد ومحار؟ أيناقشون الديك في ألوانه وشقائق النعمان في نوار. يا سلطانتي ومليكتي، يا كوكب البحري، يا عشتاري، إني أحبك دون أي تحفظ، وأعيش فيك ولادتي ودماري. إن اخترفتك عامدا متعمدا، إن كنت عارا يا لروعة عار. لروعة عار يا ماذا أخاف؟ أنا الذي نام الزمان على صدى أوتاري، وأنا مفاتيح القصيدة في يدي من قبل بشار ومن مهيار. وأنا جعلت الشعر خبزا ساخنا وجعلته ثمرا على الأشجار. سافرت في بحر النساء ولم أزل من يومها مقطوعة أخباري. يا غابة تمشي على أقدامها وترشني بقرنفل وبهار. شفتاك تشتعلان مثل فضيحة، والكتفان بحالة استنفاري، وعلاقتي بهما تظل حميمة كعلاقة الثوار. بالثوار أصابعك إن السفينة أبحرت، فتكومي كحمامة بجواري. ما عاد ينفعك البكاء ولا الأسى، فلقد عشقت